جمال وكمال زوج صحاب معروفين في الحومه ملي كانوا صغار وهما يديروا طوايش. بعد 20 سنة جمال طلع لفرنسا وكمال قعد في البلاد. بصح كاينه حاجة، كمال عمره ما راح يصبر على جمال، مالا دار هادي في هادي ودار فيزا ولحقوا لفرنسا. Non non ما خلصوليش زينيتي العجوز، عباك انا اسافر en personne يكونتاكتيوني واش بيك؟ Non طاحت لي la batterie برك. ها؟ ايه عندي بزاف ما بعاتش، عباك العجوز مع les affaires l'euro عيطوا لي حوسوا عليا نسيت، كي تعرفي الله غالب هديه. يا جمال يا جمال. لا لا العجوز كان هنا جاري اسمه فيليب يعيطوا له جمال parce que يعيط بزاف تليفون. يا جمال العجوز هاي من بعد نعاود لك. تعاودي لي صح. انا كمال حال جمال. عندي 20 في باريس jamais يعيطوا لي جمال. يا جمال. لا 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 هو حبيبي يا جمال واش راك ça va لاباس؟ وحشتك خويا جمال. خلاص بركة كبير، خلاص بدل العقلية هذه تاع هكذا بكري كنا صغار. اوه حبيبي خويا جمال خويا راك كي بابا خويا جمال. ريحه البلاد راني نشم فيها خويا العزيز. جمال يا جمال تفضل على الشيخ حوزك من l'école وانا كنت في الطاقة شاني فيك خويا. فكرك في وحده قول لي تفضل حكمك الشيخ وبردك. خلينا بلا جمال عباب خلينا بلا. احكي لي على الحومه الجيران توحشتهم. عمي عمر البيسري هو مات عمي عمر ما كاش من الله يرحمه. الراكب ال électricien اللي كان قدامه. شكون ال électricien؟ نونو هو مات هذاك واش مات ثاني الله يرحمه. قتلتهم كاع البلاد بقيت غير تاعي خويا جمال راكي بابو خرجت عليك والله خويا جمال. احكي لي توحشتكم والله غير توحشتكم يا ولاد البلاد. انا اللي سامع في الحومه باللي راهم كاع حاضرين باللي راك عايش تحت la cave. يغيروا مني ما يحبونيش على بالي الهضرة هاي الدور عيانه. تعرفوا نونو هنداله؟ شكون هنداله؟ خوش هنداله خو بلاله mécanicien. وراهم يباتوا؟ وين يباتوا؟ راهم يباتوا تحت ال pont صاحبي خويا جمال. يا اخي ما قلت حتى واحد بلي راك هنا. والله واحد ما قلت له جمال، واحد ما قلت له. السلام عليكم. عمر واش راك لاباس؟ عمر حنقول لكم حاجة، انا رايح عند جمال. عطوني الفيزا. شنو كاينه بيناتنا؟ تقعد بيناتنا ما تقولوا حتى لواحد. ولا رايح؟ زيدوا لي وحده. ولا رايح؟ ايوا ولا رايح؟ جمال يا جمال. وين؟ تقولوا حتى الواحد ده. اش بيك جمال صار عليك تشوف فينا دراري؟ ايه بالك انا قلت لك ما جبت لي من البلاد كاش عفسه. خويا جمال بعثت لك العجوزة المقروط والشارع نسيتهم في l'aéroport خرجت نجري. درت لي عليهم j'ai l'eau à la bouche علاه دير لي هكذا. عم بالهم درت بومبا في l'aéroport. ما كاش منها. تعرف خوكو. خويا جمال انا نخرج للدار خويا جمال. يا ودي ريح. مانيش مأمن. ودي تريح ما عندك وين تروح. خويا جمال مانيش مأمن بلي هذه la semaine تمشي في l'Europe خويا جمال. وين خارج؟ شما نجيب لك خويا جمال؟ ما تجيب لي والو. شما تشرب؟ يا ودي ما تجيب لي والو ريح. راني جاي توتو. قول والله تروح. جمال يا ودي ما عندك وين تروح. يا ودي روح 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 روح. راني جاي جمال. ما كاش منها حكى لك تاني. اوه يعيي pourtant قلت له ما تهدرش. الحومه كاع سامعه واقيل. ما كاش منها حسرة. او عاود ولا ماشي دعيت عليه انايا. Normal normal normal. Normal جمال ما تقلقش ما تكسرش راسك كاع normal. واش بيك ماتش طحت في الدروج يا اخي كاين l'ascenseur. يا ودي جمال normal تاعك تكسر في راسك normal، راني مضروب normal. صح احكي لي واش كاين؟ يا ودي في الحقيقة شفت الهبطه تاع الحومه هنا تحته. كاين supérette. كاين واحد الجماعة تاعك حالاش يضرب بك حوليه. انا شفتهم يديشارجيو وانا قلت هذيك هي واحد يتكلم على ربي يبدا يخدم. يا ودي غير كملنا الخدمة انا رحت باش زعما نخلص زعما بالك شغل كيما البلاد. بديت نهضر بيدي معاهم، بديت نرفد في يدي تحاسبني بربي غير واحد ضربني بوحده قريب صارت عيني. Normal جمال، راك مقلق normal normal. والفيستا تاعك وين راهي؟ يا ودي شفت كيما تخلطات. انا هربت نجري. جمال يا مول الدار. ماشي دارك جمال. يا ودي اسكت. شو يطلع معك هذا يا جمال؟ وعلى يا جمال وعلى. روح الباب الدار. اصبر سي محمد. اصبر. اي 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 اي. يعطيكم الصحة يا شيخ. اوه fort ما وقتش الباب. يا بابا. ضربوك جمال. يا بابا. جمال يا ضربني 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 طيحني ويكلو. gaucher gaucher جمال. gaucher صحيحة عنده la frappe. اللي كان لابس الاحمر هذاك الخشين. هذاك الخشين يا بابا مخي vibra. لاباس عليك جمال، لاباس عليك ان شاء الله. ضربوني بكاع les couleurs شيخ.